يعرف الشخير في القواميس بأنه الصوت الذي يصدره النائم وسببه ضيق الممرات التنفسية. ولكن ما فائدة التعريف العلمي عندما تكون واحدة من ضحايا الشخير أنت أو أحد من المحيطين بك؟ لا يهم كثيراً، لأنك حينها لن تفكر إلا في طريقة للتخلص من كل هذا الإزعاج والإحراج الذي يسببه الشخير. الشخير من الحالات المرضية التي يصعب علاجها، ويمكن أن تسبب بالإضافة إلى الإزعاج مضاعفات أخطر كارتفاع ضغط الدم والإنهاك الدماغي كما الجسدي. حالات تقول أليس أوجي إنها وجدت الطريقة الأمثل للقضاء عليها. هذه التدريبات هي لشد اللهاث من خلال تدريبها على الصعود والهبوط، وبهذه التدريبات نقوم بتقوية اللسان والبلعوم وكل أجزاء الحلق. أليس تعمل في الغناء، فهي مغنية كورال في إحدى الفرق البريطانية. قامت على تطوير تقنية خاصة للتغلب على الشخير من خلال الغناء، ومن ثم الغناء صعوداً وهبوطاً على السلم الموسيقي. تقنية أليس دخلت نطاق التجربة من قبل عدد من المعاهد البحثية العلمية. النتائج الأولية تؤكد أن من بين 60 حالة خضعت للتجربة، أكثر من النصف قضت على شخيرها بعد 3 أشهر فقط. بعد أسبوعين فقط من التدريب لاحظت اتساعا في مساحة صوتي، وبعد 3 أشهر توقف شخيري تماما، وهو أمر فاجأني وأسعدني. قبل ذلك كان فرانك يصف نفسه بالمشخر العريق، فالشخير حالة لازمته منذ سنوات شبابه، ولكن ليس بعد اليوم. من نصائحه عدم الانقطاع عن التدريبات الغنائية ولو بمعدل ربع ساعة 2 في الأسبوع، وهو أمر سهل جدا. وهنا ينصح فرانك أيضاً بمزج الغناء بالأعباء المنزلية، وذلك لتخفيف الشخير ورفع المعنويات، ما سيساعد في الإسراع بإنجاز تلك الأعمال للخلود إلى النوم الهادئ. هل يمكن القول إننا بذلك نكون قد قضينا على الشخير؟ ربما، ولكنه سيبقى مشكلة بالنسبة للكثيرين على الأغلب، وليس بين البشر فقط.